أهلا بحضراتكم مرة تانية. النهاردة إن شاء الله هنتعرف على سر الكراهية العميقة اللي عند الفرنسيين تجاه الألمان. هنتعرف على المستشار الحديدي، وهنتعرف على الخلطة السحرية اللي نقدر بيها نوحد 35 دولة في دولة واحدة. النهاردة هنتعرف على نشوء دولة ألمانيا الحديثة. خليكم معانا. في العصور الوسطى الدولة اللي احنا نعرفها النهارده باسم ألمانيا ما كانش ليها وجود، ما كانش في دولة اسمها ألمانيا، وإنما الأراضي اللي بتشكل اليوم ما يعرف باسم ألمانيا كانت جزء من أراضي دولة أكبر بكتير اسمها الإمبراطورية الرومانية المقدسة. الإمبراطورية الرومانية المقدسة كانت دولة بتحكم مساحات شاسعة من أوروبا، اتغيرت حدودها على مر الزمن، أحيانا كانت بتشمل مساحات أكبر وأحيانا مساحات أقل، لكنها شملت يعني في فترات مختلفة مساحات من ألمانيا ومن سويسرا ومن النمسا، من المجر، من هولندا ومن بلجيكا، حكمت مناطق شاسعة جدا من أوروبا. طبعا دولة زي دي كانت دولة متعددة الأعراق وبتحكم شعوب مختلفة ومتباينة بشكل كبير جدا. مع نهاية العصور الوسطى وبداية عصر النهضة في أوروبا بدأت تظهر في أوروبا تغييرات سياسية واقتصادية واجتماعية وحتى تغييرات دينية كبيرة جدا. مش موضوعنا حاليا التغييرات دي، يعني مش هنناقش عصر النهضة بشكل تفصيلي حاليا، ولكن يهمنا النتائج اللي ترتبت على ظهور عصر النهضة بالنسبة للشعوب الناطقة بالألمانية. الشعوب الناطقة بالألمانية في الوقت ده انقسمت لقسمين كبار جدا أو قسمين رئيسيين. القسم الأولاني اللي هو النمسا. النمسا في الوقت ده كانت قلب الإمبراطورية الرومانية المقدسة، كانت مركز الحكم فيها وكانت عاصمة الإمبراطورية هي فيينا، وبالتالي النمسا كانت بتخضع للحكم المباشر للإمبراطورية الرومانية المقدسة باعتبارها مركز الحكم ليها. بينما القسم الثاني اللي هو ما يعرف اليوم باسم ألمانيا، في الوقت ده ما كانش اسمه ألمانيا، ولكن اتحولت الدولة اللي احنا نعرفها النهاردة باسم ألمانيا لعشرات أو مئات الدول شبه المستقلة، دول أو إمارات ودوقيات ومقاطعات وولايات صغيرة وبعض المدن اللي كانوا بيسموها مدن الإمبراطورية الحرة، كلها مفيش رابط ما بينها إلا إنها من بقايا سيطرة الإمبراطورية الرومانية المقدسة على المنطقة دي. لكن في الواقع كل حاكم كان قاعد في عزبة صغيرة في ألمانيا كان بيقول أنا أمير أو أنا دوق أو أنا حاكم ولاية أو مدينة، وبيحكم زي ما هو عايز. كان في شبه استقلال كامل، وألمانيا في الوقت ده كانت دولة مفتتة. واحدة من المدن الألمانية دي كانت مدينة براندنبورغ، أو زي ما كانوا بيسموها في الوقت ده مارجريفية براندنبورغ. براندنبورغ كانت مدينة ألمانية صغيرة وكان بيحكمها في الوقت ده أسرة اسمهم أسرة الهوهنتسولر. يعني سيبكم الاسم، أسرة ما أو ناس معينين كانوا بيحكموا المدينة دي، احنا بس مهتمين بالاسم بتاعهم لأن أسرة الهوهنتسولرن هيكون لها دور مهم جدا فيما بعد في توحيد ألمانيا. الأسرة دي بتستمر في حكم مدينة براندنبورغ لغاية سنة 1618. في السنة دي بيحصل حدث فاصل في تاريخ الأسرة، وهو وفاة حاكم ولاية بروسيا بدون ما يترك وريث. الولاية دي الحاكم بتاعها بيموت وملهوش وريث علشان يتولى حكم الولاية، وعلشان كده بيدوروا على مين أقرب الأقارب أو أقرب الأنسباء له، فبيلاقوا أن أقرب أنسباء له هم أسرة الهوهنتسولرن حكام براندنبورغ، وعلشان كده بينتقل حكم ولاية بروسيا للهوهنتسولرن، وبكده الهوهنتسولرن بيكونوا بيحكموا براندنبورغ وبيحكموا كمان ولاية بروسيا. وهنا لقوا نفسهم في موقف قد يكون له ميزة وقد يكون له عيب، اللي هو انهم بيمتلكوا 3 مجموعات من الممتلكات او الاراضي المتفرقة. جزء من ممتلكاتهم كان موجود على ضفاف نهر الرين، جزء تاني اللي هو مدينة براندنبورغ، وجزء ثالث اللي هو مقاطعة بروسيا. وبالتالي كان الطبيعي بالنسبة لحكام طموحين زيهم انهم يحاولوا يسيطروا على مساحات من الاراضي اللي تعمل اتصال ما بين ممتلكاتهم المختلفة دي. خلاص انا عندي حتة هنا وحتة هنا، يلا نسيطر على المنطقة اللي بينهم ونتوسع. ولكن الظروف ما كانتش مواتية. بمجرد ما بينتقل حكم بروسيا لأسرة الهوهنتسولرن بتقوم في أوروبا حرب طاحنة، أوروبا كلها بتستمر في طحن بعضها فيها لمدة 30 سنة. الحرب دي اسمها حرب ال30 عام، طبعا زي ما هو واضح من الاسم 30 سنة من التخريب والمعارك. ولسوء حظ الهوهنتسولرن ولسوء حظ بروسيا بيكون المسرح الأساسي اللي بتدور فيه أغلب معارك الحرب دي هو أرض بروسيا. أراضي بروسيا بتتعرض لتخريب شديد جدا في حرب ال30 سنة. التخريب ده بيوصل لأنه مثلا برلين نفسها عدد سكانها بينخفض من 14,000 نسمة ل 6,000 نسمة فقط بنهاية الحرب. عموما بعد 30 سنة من التخريب أوروبا بتقعد مع بعضها وبتمضي معاهدة اسمها صلح وستفاليا.
في صلح وستفاليا الدول الأوروبية بتتفق إنه كفاية حرب كده ونبدأ نشم نفسنا شوية. وبالفعل بعد معاهدة الصلح دي الدول الأوروبية بتبدأ تلتقط أنفاسها والحرب بتتوقف في أوروبا لفترة. بعد انتهاء الحرب دي بتطلع أسرة الهوهنتسوليرن بمكسبين صغيرين رغم كل التخريب اللي حصل في أراضيها ده. المكسب الأول هو إنهم ما زالوا على العرش رغم كل التغييرات والمعارك اللي حصلت دي، إلا إنهم ما تمش انتزاعهم من عرشهم. ما زالوا هم الحكام في براندنبورغ وما زالوا هم الحكام في بروسيا. والانتصار الثاني كان إنه بروسيا أثبتت نفسها كرقم في المعادلة الأوروبية. القوى الأوروبية العملاقة اللي كانت بتتصارع بدأت تعمل حساب لدولة صغيرة جدا ناشئة اسمها بروسيا. كان عندهم قوة عسكرية بيحاولوا يثبتوا نفسهم بيها ويحاولوا ينتزعوا لنفسهم انتصارات. وبالفعل القوة دي بتخلي باقي القوى الأوروبية تعتبر إنه الدولة دي حتى لو كانت دولة صغيرة فهي دولة يتعمل لها حساب. من بعد صلح وستفاليا اللي تم سنة 1648 ولغاية نهاية القرن ال17 ما بيحصلش تغيير كبير بالنسبة لبروسيا ولا بالنسبة للهوهنتسوليرن. يعني بتحصل شوية معارك مع جيرانها وبتحصل شوية حروب، أحيانا بتنكفئ على نفسها وأحيانا بتتمدد، لكن في النهاية ما بيحصلش تغيير جذري بالنسبة لوضع بروسيا ولا بالنسبة لوضع الهوهنتسوليرن. بيستمر الوضع ده لغاية ما بتجيلهم فرصة كبيرة جدا في تاريخهم سنة 1701. في السنة دي بتحصل مشكلة على وراثة العرش الأسباني. مين اللي هيجلس على عرش أسبانيا؟ بتتدخل القوى الأوروبية المختلفة في المشكلة دي، ومن ضمن اللي بيتدخلوا بيكون إمبراطور الإمبراطورية الرومانية المقدسة. لما بتحصل المشكلة بتؤدي في النهاية إلى حرب. هنا إمبراطور الإمبراطورية الرومانية المقدسة بيحتاج لخدمات الجيش البروسي، بيطلب من حكام بروسيا إن هم يساعدوه بالجيش بتاعهم علشان يقدر ينتصر في الحرب دي. وهنا حكام بروسيا الهوهنتسوليرن بيبدأوا يطلبوا طلب صغير: حاضر على عيننا وعلى راسنا، نبعت لك الجيش ونساعدك، احنا تحت امرك، بس في المقابل يعني حاجة صغيرة كده هتخدمنا فيها. احنا عايزين بدل ما نبقى دوقية بروسيا نبقى مملكة بروسيا. وبالتالي الهوهنتسوليرن بدل ما يبقى لقبهم دوق بروسيا هيبقى لقبهم ملك بروسيا. طبعا خطوة زي دي ما كانتش عاجبة أبدا إمبراطور الإمبراطورية الرومانية المقدسة، باعتبار إنه لما يجمع ممتلكات الهوهنتسوليرن ويخليها مملكة هو كده بيخلق دولة قوية على حدوده في قلب دولته، ولكنه في النهاية بيكون مضطر. أنا محتاج لخدمات الجيش بتاعهم وعلشان كده لازم أديلهم شيء في المقابل. وبالفعل سنة 1701 إمبراطور الإمبراطورية الرومانية المقدسة بيوافق على تتويج الهوهنتسوليرن كملوك في بروسيا. ودي بتكون خطوة مهمة جدا سواء بالنسبة لبروسيا أو بالنسبة لتاريخ ومسار الوحدة الألمانية ككل. خلال القرن ال18 مملكة بروسيا بتدخل في حروب ومعارك متعددة مع جيرانها، بتحاول توسع نفوذها وتحاول تضم أراضي جديدة ليها. أحيانا كانت بتكسب وأحيانا بتخسر، لكن في النهاية ما بيحصلش تغيير جذري بالنسبة لبروسيا. بيستمر الوضع ده لغاية نهاية القرن ال18. سنة 1789 بيحصل الحدث اللي بيغير السياسة في أوروبا أو ربما بيغير السياسة في العالم كله. الحدث ده اللي هو الثورة الفرنسية. الثورة الفرنسية احنا مش هنتكلم عنها بشكل تفصيلي دلوقتي، ان شاء الله بعد رمضان عندنا سلسلة من الحلقات عنها، ولكن اللي يهمنا نعرفه عنها دلوقتي هو واحدة من توابعها، وهي وصول نابليون بونابرت للحكم. نابليون بونابرت كان بيحاول وبالفعل نجح في ان هو يغير خريطة السياسة في اوروبا. كان بيحاول يخلق توازنات جديدة ويغير من تركيبة القوى القديمة اللي موجودة بما يضمن افضل مصلحة لفرنسا. مش هنتكلم عن كل الحروب اللي دخلها نابليون، لكن يهمنا من الحروب دي معركة مهمة حصلت سنة 1805. المعركة دي اللي هي معركة أسترليتز. معركة أسترليتز دارت ما بين الجيش الفرنسي من جهة وما بين جيوش الإمبراطورية الرومانية المقدسة أو تحديدا جيوش النمسا وجيوش روسيا. في المعركة دي نابليون بيقدر ان هو ينتصر على جيوش روسيا وجيوش الإمبراطورية الرومانية المقدسة انتصار كاسح. الانتصار ده بيكون تمهيد لكل التغييرات اللي هتحصل في خريطة ألمانيا وخريطة أوروبا بعد كده. بعد الهزيمة اللي تلقتها الإمبراطورية الرومانية المقدسة، الإمبراطور هناك بيضطر إن هو يتخلى عن لقب إمبراطور الإمبراطورية الرومانية المقدسة وبيكتفي بلقب إمبراطور النمسا والمجر. ده معناه إنه الإمبراطورية الرومانية المقدسة انتهت، وبالتالي ما بقاش في حد له سيادة على الدويلات والإمارات اللي موجودة في ألمانيا. خلاص هو يدوب بقى إمبراطور على قد النمسا والمجر، لكن ألمانيا ما بقتش تبعه. وعلشان كده نابليون بونابرت بيدخل لألمانيا وهناك بيحاول يخلق نوع من الوحدة ما بين الدويلات والإمارات الصغيرة الموجودة في ألمانيا.
نابليون في الوقت ده بيعمل حاجة اسمها اتحاد الرين. اتحاد الرين هو اتحاد بيضم حوالي 16 دولة ألمانية، وبيكون محاولة لتوحيد الدول دي كلها في دولة ألمانية واحدة. ده بيكون أول محاولة لتوحيد الدول الألمانية في دولة موحدة. طيب ليه نابليون بيحاول يخلق اتحاد الرين ده، أو ليه بيدعمه؟ نابليون بيشوف إن هو لو عملنا دولة في ألمانيا هنكون قدرنا نخلق دولة قوية، من ناحية تكون عازل أو حائط صد ما بين فرنسا وما بين روسيا والنمسا، ومن ناحية تانية تكون شوكة في ظهر روسيا والنمسا. دي الدولة اللي هتقعد ترازيهم وتخلق لهم مشاكل كل شوية. بيكون تفكير ذكي من نابليون، لكن الدولة دي ما بيكونش مقدر لها ان هي تعمر طويلا، او الاتحاد ده اللي هو اتحاد الرين، لانه زي ما الاتحاد ده تم انشاؤه بفضل انتصارات نابليون بينهار بعد هزائم نابليون. الاتحاد بيستمر من سنة 1806 لغاية سنة 1813. سنة 1813 بينهار اتحاد الرين بعد هزيمة نابليون بونابرت، وبتنهار أول محاولة للوحدة الألمانية. بعد هزائم نابليون بونابرت وانهيار اتحاد الرين سنة 1813 بدأت إمبراطورية النمسا والمجر تحاول تستعيد بعض النفوذ اللي هي فقدته في ألمانيا. خلاص بقى نابليون اتهزم، الحامي بتاعكم، وخلينا نرجع زي ما كنا. ولكن قول للزمان ارجع يا زمان. الأول كانت الإمبراطورية اللي بتحكم ألمانيا اسمها الإمبراطورية الرومانية المقدسة، ودي ما عادتش موجودة خلاص. اللي موجود دلوقتي هي إمبراطورية النمسا والمجر. وعلشان تقدر النمسا تلاقي مدخل تدخل بيه للدول الألمانية مرة تانية، قالت لهم خلاص احنا نعمل دلوقتي حاجة اسمها الاتحاد الألماني. الاتحاد الألماني ده المفترض ان هو اتحاد بيشمل الدول او الدويلات الناطقة بالألمانية. كان اتحاد مكون من 39 دولة، تم إنشاؤه سنة 1815. 39 دولة المكون منهم الاتحاد ده كانوا بيشملوا منهم النمسا، وكانوا بيشملوا كمان دولة زي بروسيا، وطبعا كانوا بيشملوا باقي الدول الموجودة حاليا في ألمانيا. الفكرة ان الاتحاد ده كان محاولة من النمسا للتحكم مرة تانية في ألمانيا. خلاص احنا مش هنقدر نقول ان احنا امبراطورية واحدة وان انتوا جزء مننا، بس احنا نعمل نوع من الاتحاد، وحدة ما بيننا، حتى ولو وحدة يعني بعيدة، حاجة أشبه بجامعة الدول العربية مثلا، بس يكون عندنا نوع من النظام السياسي اللي بتتمتع فيه النمسا بالنفوذ الأكبر، واللي تقدر من خلاله تتحكم في الدول الألمانية دي بشكل كبير. اللي النمسا ما كانتش قادرة تفهمه إن محاولة استعادتها لنفوذها في الدول الألمانية كانت محاولة محكوم عليها بالفشل حتى من قبل ما تبدأ، لأنه الأوضاع في العالم في الوقت ده كانت اتغيرت. أوروبا قبل الثورة الفرنسية حاجة، وبعد الثورة الفرنسية حاجة تانية خالص. قبل الثورة الفرنسية كانت الشعوب الأوروبية بتقبل بحكامها بموجب نظرية الحق الإلهي في الحكم. الملك ده بيحكم الدولة دي علشان ربنا حطه في المكان ده، ربنا اللي اداله الحق في حكم الشعوب دي، وبالتالي يعني هنكفر يعني الراجل بيحكمنا لأن ده حقه، مفيش حد بيجادل في الحق ده. وعلشان كده كان الهابسبورج مثلا، أو كانت الإمبراطورية الرومانية المقدسة بتحكم شعوب كتير جدا مفيش روابط ما بينها. النمسا والمجر وناس في بلجيكا وناس في هولندا، كانت بتحكم مساحات كبيرة وشعوب مختلفة. ولكن مع ظهور الثورة الفرنسية بدأ الوضع ده يتغير. بدأ ينمو عند الشعوب دي حاجة اسمها الشعور القومي. بدأ كل شعب يبص لنفسه ويقول أيوة إحنا شعب واحد بيجمعنا كذا وكذا وكذا. الشعب الفرنسي بدأ يشوف نفسه باعتباره الأمة الفرنسية. إحنا الفرنسيين اللي بنتكلم لغة فرنسية وعندنا تاريخ واحد وعندنا ديانتنا مثلا الديانة الكاثوليكية، أو حتى بعد الثورة لما بدأ يظهر عندهم أفكار جديدة. لكن في النهاية كل شعب كان بيبص لنفسه باعتباره إحنا الشعب الفلاني. ده حصل في فرنسا، وبعد كده حصل في دول زي ألمانيا ودول زي إيطاليا. موضوع إيطاليا ده هنتكلم عليه بعدين. لكن بالنسبة للألمان بدأ ينمو عندهم شعور قومي كبير جدا. أيوة إحنا شعب واحد، إحنا الألمان، عندنا لغة واحدة وعندنا تاريخ واحد وعندنا ثقافة واحدة وطبيعة واحدة ومفيش خلافات دينية كبيرة. فإيه اللي يمنع إن إحنا الألمان نتحول لدولة ألمانية، نبقى أمة ألمانية زينا زي الفرنسيين مثلا؟ إيه المانع؟ هنا بدأ الألمان يشوفوا إن العائق الأساسي في توحيدهم كدولة واحدة هو النمسا. الألمان بقوا شايفين إنه العقبة الأساسية في توحيدهم هي النفوذ النمساوي. النمسا عايزة تفضل مسيطرة علينا وعايزة تفضل متحكمة في حياتنا، وعلشان كده حتى بعد انهيار اتحاد الرين وبعد ما انهارت الإمبراطورية الرومانية المقدسة جايين دلوقتي يعملوا الاتحاد الألماني علشان يفضلوا يوجهونا زي ما هم عايزين، يفضلوا يتحكموا فينا. وهنا بقت النمسا هي الدولة الأكثر كراهية من الشعب الألماني، بينما الشعوب الألمانية بدأت تشوف دولة زي بروسيا كدولة تصلح قائد لنموذج الوحدة الألماني. بقوا شايفين إنه لأ، بروسيا فعلا دولة، دي بقى دولة مننا،
ما هيش دولة متعددة الأعراق زي النمسا والمجر، ما هيش دولة بتحاول توجهنا في اتجاه وحش أو تسيطر علينا، لا، احنا لو هنتوحد في دولة واحدة تمثل الأمة الألمانية، الشعب الألماني بقى شايف إنه الدولة اللي تقدر تقود اتجاه الوحدة ده هي دولة بروسيا. مع تنامي الشعور القومي عند الألمان بتظهر مجموعة من المحاولات لتوحيد الأمة الألمانية في دولة واحدة. أهم المحاولات دي بتحصل في الفترة ما بين 1848 و 1850، اللي هي واحدة من أهمها محاولة اتحاد إيرفورت. محاولة اتحاد إيرفورت هي محاولة لتوحيد جزء كبير من الدول الألمانية في دولة واحدة، وده بيخلق نوع من الانقسام الكبير جدا داخل الاتحاد الألماني. الانقسام ده بيخلق عندنا جبهتين متصارعتين. الجبهة الأولى بتضم النمسا ومعاها حلفائها من الولايات الألمانية الجنوبية، بينما الجبهة الثانية بتضم بروسيا ومعاها حلفائها من الولايات الألمانية الشمالية. الخلاف ما بينهم بيكون شديد جدا وبيكون واصل لشفا الحرب. الطرفين بيكونوا على استعداد ان هم يحاربوا بعض، وخصوصا الطرف اللي هو النمسا وحلفائها من الولايات الألمانية الجنوبية. وعلشان كده بعد مجموعة من الخلافات بروسيا بتقرر ان هي تتراجع. بروسيا بتلاقي ان احنا مش قد الحرب دي، ولو دخلنا في حرب هنتهزم وهنتهزم هزيمة منكرة، وعلشان كده بروسيا بتتراجع وبتفشل محاولة اتحاد إيرفورت. وبعدها بيتم توقيع اتفاقية ما بين الطرفين اسمها اتفاقية أولميتز. اتفاقية أولميتز اللي هي هتعرف فيما بعد في التاريخ الألماني بإذلال أولميتز. الألمان بيشوفوا إن اللي حصل في الاتفاقية دي هو إذلال لكرامتهم الوطنية، وبيكون كل اللي يهمهم بعد كده هو منع تكرار هذا الإذلال. بيكونوا مش عايزين إنه النمسا تملك من النفوذ والقوة اللي يخليها تفرض عليهم شروطها بالشكل ده، وده بيكون الشغل الشاغل ليهم فيما بعد. بعد الإذلال اللي تعرضت له بروسيا في اتفاقية أولميتز، البروسيين بيشوفوا إن إحنا علشان نقدر نتجنب التعرض للإذلال ده مرة تانية لازم يكون عندنا قوة عسكرية ضخمة جدا تخلينا نقدر نقف في وش أي حد. هنا بيظهر في تاريخ ألمانيا شخصيتين مهمين جدا. الشخصية الأولى اللي هي فيلهلم الأول، والشخصية الثانية اللي هو أوتو فون بسمارك. فيلهلم الأول هو أخو الملك فريدريش الرابع ملك بروسيا وولي عهده، كان ولي عهد بروسيا. في الحقيقة فيلهلم الأول في بداية حياته كان مكروه جدا من الشعب البروسي. السبب في الكراهية دي هو إنه فيلهلم الأول قمع ثورة حصلت في برلين لدرجة إن هو ضرب برلين بالمدافع. علشان يقدر يخمد الثورة دي ضرب برلين نفسها بالمدافع، وعلشان كده الشعب البروسي كان بيكرهه، واضطر في النهاية إن هو يسيب بروسيا لفترة ويروح يعيش في إنجلترا. فيلهلم الأول كان مقتنع إن هو مستحيل ألمانيا تتوحد إلا لو بروسيا كان عندها قوة عسكرية ضخمة جدا تقدر بيها تحمي الوحدة دي. الشخصية الثانية اللي هو أوتو فون بسمارك، أو اللي هيعرف فيما بعد بالمستشار الحديدي. بسمارك كان سياسي بروسي شاب، لكنه ما كانش صاحب شعبية كبيرة. يمكن جزء كبير من ضعف شعبيته كان راجع لآرائه السياسية. في الوقت اللي العالم كله كان مؤمن فيه بالبرلمانات والحرية وإشراك الشعب في الحكم، بسمارك كان مؤمن بوجوب الطاعة المطلقة للملك. كان شايف ان احنا لازم نشوف الملك بيقول ايه ونسمع كلامه وبس على كده. اول ظهور مهم لبسمارك كان في محاولات الوحدة الألمانية اللي حصلت ما بين 1848 و 1850، في الوقت اللي خلاص كانت الامور وصلت للصدام ما بين النمسا وما بين بروسيا، والدولتين كانوا على وشك الحرب مع بعض. هنا كل الآراء السائدة في بروسيا كانت بتقول لا، نحارب ونقف ضد النمسا ومش مشكلة، لازم الشعب يتوحد. ولكن بسمارك بيكون له رأي مختلف، وبيقف يقول خطبة في البرلمان بيقول فيها إن هو ضد الوحدة وإن هو ضد الحرب اللي هتحصل كنتيجة ليها، وشايف إنه لو الحرب دي حصلت إحنا هنخسرها، وخسارتنا ليها هتكون في رقبة كل واحد دعا للوحدة وصمم عليها ودعا للحرب في الوقت ده. شايف إنه الناس اللي هتموت والناس اللي مش هتلاقي تاكل ذنبها هيبقى في رقبتكم. الحقيقة إنه موقف بسمارك هنا كان محير لمؤرخين كتير، لأنه الراجل فيما بعد بيبذل أكبر مجهود لصالح الوحدة الألمانية، وعلشان كده الناس بيستغربوا، هو أنت هنا كنت مش مؤمن بالوحدة الألمانية، وفيما بعد لما الراجل بيكبر بتتغير آراءه وبيتجه فعلا للإيمان بأهمية الوحدة، ولا من البداية هو كان مؤمن بالوحدة الألمانية لكنه يعني أظهر خلاف ما يبطن، فضل محتفظ بآرائه لنفسه وشاف إنه الموقف السياسي هنا يستدعي إن احنا نتنازل. الحقيقة إن دي نقطة يصعب حسمها ودايما هيفضل عليها خلاف. يمكن أنا رأيي الشخصي إنه لا، هو فعلا غير آراءه فيما بعد، ولكن على العموم نقطة زي دي مش هنقدر نوصل فيها أبدا لنقطة فاصلة. عموما بسمارك بعدها بيشتغل مبعوث لبروسيا في الاتحاد الألماني، وبعد فترة بيتنقل كمبعوث لبروسيا في روسيا،
ودي بتكون نقلة مهمة جدا لأن روسيا تعتبر من الجيران الأقوياء والمهمين جدا بالنسبة للسياسة الألمانية. وبعدها بيتنقل كمبعوث لبروسيا في فرنسا. التنقلات دي بتديله خبرة دبلوماسية كبيرة جدا وبتديله فهم عميق للسياسة الأوروبية. طيب نرجع لبروسيا. سنة 1858 الملك فريدريش فيلهلم الرابع بيصاب بمرض عقلي يمنعه من مواصلة الحكم. راجل لسه عايش ولكن عنده مرض عقلي بيمنعه من القيام بمهامه، وعلشان كده بتنتقل كل سلطاته لأخوه فيلهلم الأول. فيلهلم الأول هنا بيتولى كل سلطات الملك، وأول حاجة بيعملها لما بيتولى السلطات دي هو إنه بيحاول يركز على بناء قوة عسكرية متطورة لبروسيا. هنا بيجيب واحد من رجال الجيش الأقوياء اسمه هيلموت فون مولتكا وبيقول له أنا عايزك تبني لي جيش ضخم جدا لبروسيا. سنة 1861 بيموت الملك فريدريش فيلهلم الرابع، وهنا بتنتقل السلطة لفيلهلم الأول، وبيتولى فيلهلم الأول منصب ملك بروسيا بشكل رسمي. بعد توليه السلطة بفترة بسيطة بيحصل خلاف ما بين فيلهلم الأول وما بين البرلمان. الخلاف ده بيكون محوره النفقات العسكرية. فيلهلم الأول بيطلب في الميزانية الجديدة إنهم يحطوا رقم أعلى للنفقات العسكرية، بينما البرلمان عايز يحط رقم أقل. بيقولوا لا، النفقات العسكرية كده كتيرة وميزانية الجيش كبيرة، انتوا هتعملوا إيه بالجيش ده كله؟ لا إحنا مش هنصرف الكلام ده على الجيش وعايزين نقلل الفلوس شوية. هنا الخلاف ما بينهم بيتطور وبيكبر، وبيتحول الخلاف من مسألة هنصرف كام على الجيش لمسألة تانية خالص، وهي مين اللي هيمشي كلمته؟ الملك هيمشي كلمته على البرلمان ولا البرلمان هو اللي هيمشي كلمته على الملك؟ هنا الملك فيلهلم الأول بيلجأ لبسمارك اللي كان معروف بإيمانه بوجوب طاعة الملك طاعة مطلقة. بيستدعيه من فرنسا وبيقول له تعالى انت بقيت رئيس الوزراء ووزير الخارجية، روح اتصرف مع الناس دول. بسمارك بيقرر انه كلام الملك هيمشي مهما كانت الظروف، وبيقف في البرلمان في بروسيا وبيقول خطبة، يعني بيكون مضمون الخطبة دي انه ألمانيا لن تتقدم إلا بالحديد والنار. سيبكم من الكلام الفاضي بتاع الديمقراطية والطبطبة والحاجات دي، احنا لن نتقدم إلا بالحديد وبالدم وبالنار، وعلشان كده احنا هنصرف على الجيش. البرلمان بيصر على موقفه ان احنا مش هنصرف على الجيش. فهنا بسمارك بيعمل معاهم لعبة، هي لعبة مش دستورية لكنها لعبة ناجحة، وهي انه بيقول خلاص احنا كده فشلنا في التوصل لميزانية. الملك مش هيتراجع والبرلمان مش هيتراجع، احنا يا جماعة مش هنجبركم، مش عايزين تتراجعوا ما تتراجعوش، ولكن الفشل في التوصل لميزانية معناه ان ميزانية السنة اللي فاتت هتستمر زي ما هي لمدة 3 سنين. وده بيكون انتصار لجبهة الملك لانه البرلمان ما بيقدرش يعمل اللي هو عايزه. عموما رغم تصاعد المعارضة ضد بسمارك في البرلمان ورغم غضب النواب في البرلمان منه، إلا أنه خلال الكام سنة اللي بعدها بيقدر ياخد خطوات ممتازة في سبيل توحيد ألمانيا. علشان تقدر توحد الدول الألمانية دي وتكون دولة ألمانية موحدة مش كفاية أن أنت يكون عندك قوة عسكرية. أيوة طبعا القوة العسكرية مهمة، ولكن مهما كانت قوتك العسكرية مش هتقدر تتحدى بيها الناس كلها. الدول الألمانية في الوقت ده كانت محاطة ب3 قوى عظمى كلهم ليهم مصالح في المنطقة، وعلشان الدول دي تتحد في دولة واحدة لازم الدول ال3 المحيطة بيها يا إما يوافقوا يا إما على الأقل يقفوا على الحياد. لكن لو كانوا ال3 معارضين مهما كانت قوة بروسيا هتنهزم قدامهم. 3 دول دول اللي هم روسيا والنمسا وفرنسا. بالنسبة لروسيا بسمارك بدأ معاهم بداية قاسية شوية لكنها في النهاية نفعته. راجل كان مبعوث في روسيا لفترة كبيرة وبالتالي كان فاهم السياسة الروسية ماشية ازاي. حصلت ثورة في بولندا. روسيا في الوقت ده كانت بتحتل الجزء الأكبر من بولندا، ولما حصلت ثورة البولنديين كانوا طالبين الدعم من بروسيا، كانوا منتظرين ان بروسيا تساعدهم ضد روسيا باعتبار انه يعني ايه لما تضعفوا روسيا هتبقوا انتوا دولة أقوى. ولكن بسمارك كان أذكى من كده، يا عم الحق في ثورة في بولندا ملناش دعوة. طيب الناس طالبين الدعم مننا مش هنساعدهم، ربنا معاهم. طيب ده احنا مثلا ما كده نضعف مش عارف، لا انا مش عايز يكون في طار بيني وبين روسيا، بالعكس انا هقدم لهم الخدمة دي علشان بعد كده يقفوا معايا. وبالفعل بوقوف بروسيا على الحياد وعدم دعمها للثوار البولنديين بتقدر تكسب روسيا في صفها او على الاقل تحيد روسيا من المعادلة دي. الخطوة اللي بعد كده بتكون هي النمسا. سنة 1866 بعد 4 سنين بس على تولي بسمارك لمنصبه بينجح في استدراج النمسا لصراع دبلوماسي حوالين دوقية صغيرة. الصراع ده بيتطور والنمسا في نهايته بتقرر ان هي تخوض حرب ضد بروسيا.
مع بداية الحرب بيبدأ يظهر الجيش البروسي اللي كان هيلموت فون مالتكا بيدربه بقاله 8 سنين. بعد أقل من شهر واحد على بداية الحرب بتحصل معركة فاصلة ما بين الجيش النمساوي والجيش البروسي. المعركة دي اللي هي معركة سادوا أو سادفا سنة 1866. في المعركة دي بينتصر الجيش البروسي انتصار كاسح، وبتنهزم النمسا هزيمة فاصلة. بعد الهزيمة دي بيطلع بقى الملك فيلهلم الأول وقادة الجيش بتوعه يقولوا بس فرصتنا وجات لحد عندنا، مش دول النمساويين اللي بيذلوا فينا؟ فاكرين اتفاقية أولميدز؟ تعالوا بقى احنا لازم نرد لهم الذل ده مضاعف، ولازم نفرض عليهم غرامة، ولازم ننتزع منهم أراضي. لكن بيسمارك بيرفض السياسة دي تماما. بيسمارك بيقرر ان هو هيعرض على النمسا شروط صلح في منتهى السخاء. يقول لهم احنا مش هنعمل اي حاجه من اللي انتوا بتقولوا عليها دي، احنا هنروح للنمسا نقول لهم نمضي اتفاقيه صلح، لكن لا هناخد منهم اراضي ولا هندفعهم غرامات ولا هنعمل لهم اي مشكله. لدرجه ان النمساويين نفسهم بيتفاجئوا لما يلاقوا الشروط دي، اللي هو الله، هو احنا مش خسرنا باين ولا ايه؟ طب انا لما خسرت بيعرضوا عليا الشروط دي ليه؟ لكن بيسمارك بيكون باصص لقدام، هو هدفه وحده المانيا مش اذلال النمسا. وعلشان كده هو كل اللي عايز يطلع بيه من الموضوع ده هو تحييد النمسا، انه النمسا خلاص بعد كده ما تعترضش على توحيد المانيا. وعلشان كده بيقرر ان هو مش هيسيب طار عند النمساويين. انا دلوقتي في الصلح اللي بمضيه معاهم اللي هو صلح براغ اللي تم توقيعه بالفعل، لو انتزعت منهم مكاسب كبيرة هينتهزوا اي فرصة علشان يتلككوا وتحصل حرب تانية علشان يرجعوا المكاسب دي. لكن أنا بتوقيع اتفاق صلح غير مذل ليهم ضمنت حياد النمسا. بعد صلح براغ سنة 1866 بيتم حل الاتحاد الألماني. الاتحاد الألماني اللي كانت النمسا عملته سنة 1815 علشان تحاول تتحكم في الدول والولايات الألمانية دي، وبيتم تشكيل حاجة اسمها الاتحاد الألماني الشمالي. خلاص بقى النمسا طلعت بره، والاتحاد الألماني الشمالي ده بيكون اتحاد مكون من 22 دولة بتتزعمهم بروسيا، ودي بتكون خطوة يعني مهمة جدا جدا على سبيل تحقيق الوحدة الألمانية الكاملة. بكده بعد 4 سنين بس من تولي بيسمارك المنصبه كان نجح في تحييد 2 من أصل 3 قوى لازم يقدر يحيدهم أو ياخد موافقتهم على توحيد ألمانيا. الدولتين دول اللي هم روسيا والنمسا، والدولة اللي كانت فضلاله اللي هي فرنسا. فرنسا في الوقت ده كان بيحكمها الإمبراطور نابليون الثالث، وده كان راجل يعني حشري شوية. راجل كان معتبر ان بلده هي اعظم بلد في العالم وهو اعظم حاكم في العالم، كان شايف نفسه عمدة كوكب الارض، وبالتالي كان شايف انه اي مشكلة تحصل في اي حتة في العالم لازم يتدخل ويبقى له دور فيها. طيب ما بالك بقى بحاجة على حدوده وحاجة بحجم تكوين دولة قوية زي ألمانيا؟ علشان نتخيل يعني حجم الحشرية اللي كان فيها نابليون الثالث، خلينا نفتكر انه في مصر لما الخديوي اسماعيل اختلف مع شركة قناة السويس حوالين بنود العقد المبرم ما بينهم، الخديوي اسماعيل قال لهم خلاص انا هروح لصديقي الامبراطور نابليون الثالث هو اللي يكون حكم ما بيننا. وبالفعل شركة قناة السويس بتوافق والخديوي اسماعيل بيوافق. اي نعم هو في النهاية نابليون الثالث بيحكم حكم مجحف جدا في حق الخديوي اسماعيل، لكن يعني مش ده موضوعنا. خلينا بس نرجع لنقطة توحيد ألمانيا. من بعد انتصار بروسيا على النمسا سنة 1866 وفرنسا مش عاجبها تمدد القوى البروسية، شايفة انه في دولة جديدة بتظهر على حدودنا وبتخل بتوازن القوى اللي احنا متعودين عليه. وعلشان كده من بعد انتصار بروسيا على النمسا وفرنسا عارفة انه الحرب كده كده جاية، بروسيا كمان كانت عارفة ده، والدولتين كانوا بيستعدوا للحرب القادمة ما بينهم. سنة 1870 بتحصل مشكلة دبلوماسية ما بين بروسيا وما بين فرنسا. المشكلة دي بتكون متعلقة بوراثة العرش الأسباني. تحس إن العرش الأسباني ده عامل لهم مشكلة في أوروبا، كل يومين يموت ملك وما يلاقوش حد يقعد مكانه وتحصل خناقة ما بينهم ويتحاربوا. لكن عموما مش مشكلتنا دي دلوقتي. الفكرة إنه مع اشتداد النزاع الدبلوماسي ما بينهم، بروسيا بتدعم مرشح وفرنسا مش راضية عن دعمها للمرشح ده، الموضوع بيوصل لمرحلة الصدام. وهنا فيلهلم الأول ملك بروسيا بيقرر إن هو يتراجع. راجل بيقول إحنا مش عايزين نحارب فرنسا وملوش لازمة، يعني لو الموضوع كده خلاص نتراجع ومش لازم إحنا ندعم المرشح اللي عامل المشكلة ده. ولكن بيسمارك بيكون له رأي مختلف. بيسمارك بيكون شايف إنه لا، أنا عايز أصطدم بفرنسا، أنا أصلا اللي هيمنعني من الوحدة الألمانية هي فرنسا، فأنا لازم أصطدم بفرنسا وأكسر مناخيرها علشان يكون خلاص مفيش عقبة ما بيني وما بين الوحدة الألمانية. وبالتالي بيسمارك بيعمل لعبة صغيرة كده، بياخد برقية وبيسربها للصحافة. البرقية دي بتصف لقاء الملك فيلهلم الأول بالسفير الفرنسي.
لما البرقية دي بتتسرب بشكل يوحي بأنه فيلهلم الأول أهان السفير الفرنسي. طيب مع أي دولة عاقلة، مع أي دولة عادية يعني الموضوع هيعدي، يعني حتى لو عمل أزمة دبلوماسية جديدة، حتى لو الدولتين زعلوا من بعض، بس في النهاية فرنسا انتصرت، فرنسا حققت الانتصار الدبلوماسي اللي هي كانت عايزاه، فخلاص يعني انتوا عايزين ايه أكتر من كده؟ ولكن مع شعب فخور بنفسه زي الشعب الفرنسي، ومع حكومة زي الحكومة الفرنسية وحاكم زي نابليون الثالث، ومع صحافة فرنسية متحفزة، الصحافة الفرنسية خدت البرقية وقعدت تهلل كرامتنا الوطنية وازاي يهين السفير بتاعنا، لا ما ينفعش نسكت لهم. وهوب بعد أسبوع واحد من تسريب البرقية دي فرنسا بتقرر إن هي تدخل الحرب ضد بروسيا. مع بداية الحرب فرنسا بتكون متخيلة إن الحرب دي هتكون نزهة عسكرية، هنروح بس في يومين كده نربي البروسيين ونعرفهم قيمتنا وبعد كده نرجع، الموضوع مش هياخد كتير يعني. ولكن مع بداية المعارك عينك ما تشوف إلا النور، كله ضرب ضرب مفيش شتيمة. الجيش الفرنسي الفخور بنفسه، الجيش الضخم اللي شايف إن هو أفضل جيش في العالم، بينهار أمام الجيش البروسي في معركة واحدة اللي هي معركة سيدان، تحصل بعد حوالي شهر ونص من بداية المعارك. بيتم أسر الإمبراطور الفرنسي نفسه مع 82 ألف جندي من جنوده. الهزيمة دي بتكون هزيمة كاسحة، وبعد الهزيمة دي بيتفتح الباب لباريس. الجيش البروسي بيحاصر باريس كذا شهر، وفي النهاية بتسقط باريس في إيد الجيش البروسي، ودي بتكون أكبر معجزة عسكرية في القرن ال19. بروسيا الدولة اللي لسه الجيش بتاعها طالع بتهزم أقوى دولة في العالم. وهنا بتبدأ المفاوضات ما بين فرنسا المهزومة وما بين بروسيا المنتصرة. الفرنسيين بيروحوا للبروسيين ويقولوا لهم يعني شوفوا ايه اللي يرضيكم علشان يعني تسيبوا البلد وتمشوا. فالبروسيين بيقولوا لهم والله احنا ماشيين، انتوا فاكرين احنا جايين نقعد في بلدكم؟ احنا هنمشي على طول، احنا بس لينا يعني شوية طلبات صغيرة كده. وبيقعد البروسيين ويحطوا رجل على رجل ويبدأوا يملوا الشروط بتاعتهم. بيقولوا لهم بالنسبة لأنه في إقليمين ما بيننا وما بينكم اللي هم الألزاس واللوران، الإقليمين دول يلزمونا. إزاي يا جماعة دي أراضي تابعة لفرنسا؟ قالوا لا، ما هو الأراضي دي فيها أقلية ألمانية، وأنتوا عارفين إنه يعني أي حتة عدى عليها واحد ألماني تلزمنا، أرض ألمانية إحنا عايزينها، يعني معلش هناخدهم. وبصوا برضو إحنا عايزين غرامة حربية، لأنه بصراحة إحنا الجيش علشان يجي لكم هنا صرفنا عليه كتير، فيعني المصاريف دي مين اللي هيشيلها؟ تجمعوا لنا كده من بعض غرامة حربية محترمة وتجيبوها لنا. وفي مدينة اسمها بيلفور على الحدود ما بيننا وما بينكم، فالمدينة دي برضو تلزمنا، هتتنازلوا لنا عنها. الفرنسيين يعني بعد مفاوضات عنيفة بيضطروا ان هم يوافقوا على التنازل عن الألزاس واللوران، وطبعا بيجمعوا الغرامة الحربية غصب عنهم، لكن الشعب الفرنسي فعلا بيجمعها في فترة قياسية، اللي هو يعني عايزين فلوس خدوا الفلوس اللي انتوا عايزينها بس امشوا. وبيرفض الفرنسيين التنازل عن بلفور، لانه يعني السيطرة على مدينة بلفور كان هيدي لبروسيا ميزة استراتيجية ضخمة جدا على فرنسا، اللي هو يعني دي مفتاح لدخول فرنسا من الجهة بتاعت بروسيا. فبالتالي لو احنا اديناها لهم كل يومين بروسيا عايزة تحتل فرنسا هتقدر تحتلها. فالفرنسيين بيرفضوا التخلي عن بلفور، وهنا الألمان في مقابل رفض الفرنسيين للتخلي عن بلفور بيقوموا بعمل عرض عسكري للقوات البروسية داخل باريس في إذلال للفرنسيين ما بعده إذلال. كنتيجة للانتصار البروسي الساحق على فرنسا، الدول الألمانية كلها بتوافق على توحيدها في دولة واحدة. بيظهر عندنا دولة ألمانية موحدة بزعامة فيلهلم الأول، اللي بيتحول من ملك بروسيا إلى قيصر ألمانيا، وباسمارك بيتحول من رئيس وزراء بروسيا إلى مستشار ألمانيا، علشان كده بياخد فيما بعد لقب المستشار الحديدي. إمعانا في إذلال فرنسا، إعلان الوحدة الألمانية بيتم من قصر الملكية الفرنسي، قصر فرساي، والأمراء الألمان بيسافروا من ألمانيا إلى قلب باريس علشان يحتفلوا بوحدة ألمانيا. إعلان الوحدة بتاعهم ما بيتمش في برلين، بيتم في باريس. بكده بتتوحد ألمانيا في يناير سنة 1871، وبتنتهي الحرب ما بين الدولتين. ولكن دي ما بتكونش نهاية القصة، إنه فرنسا بتفضل فاكرة الإذلال اللي هي تعرضت له ده، وبتفضل تحاول تنتقم وتسترد كرامتها المهدرة. فرنسا بتفضل تستعد 40 سنة لحد ما بتقوم الحرب العالمية الأولى، واللي فيها فرنسا بتحارب ألمانيا وبتقدر ترد لها الصاع صاعين، وترجع تنتزع منها تاني الألزاس واللورين، وترجع تذل الألمان مرة تانية. وبرضه دي ما بتكونش نهاية القصة، لأنه ألمانيا بتشوف إنه الإذلال اللي هي تعرضت له من فرنسا ده إذلال شديد،
وعلشان كده بتفضل تستعد لغاية ما بتقوم الحرب العالمية الثانية، واللي فيها ألمانيا بتحاول ترد الصعصعين مرة تانية لفرنسا، لغاية ما بتنتهي الحرب العالمية الثانية والدولتين بيحاولوا يتعلموا إزاي يعيشوا في سلام. شكرا لحضراتكم، إن شاء الله نشوف حضراتكم الأسبوع اللي جاي في موضوع جديد.